Passe la détail, la pécou, la viscère, tes regrets devant ton bébé. Je sors de chez toi, je reprends ta voiture mal garée, puis je retire ton PV. Je recherche un billet, des affaires, des plans dans la planque, un peu trop peiné. Je fais un bisou à mes cafards dans Eh oui, كيما شفتوا 2019 فيه بزاف عفايس ملاح وبزاف عفايس ماشي ملاح تاني. Donc على كل حال نقولوا الحمد لله، وان شاء الله 2020 راح يكون خير من 2019. Sinon spécial dédicace للناس اللي حيدخلوا يقراو غدوه، نقول لهم bon courage. الناس اللي يدخلوا يخدموا غدوه تاني نقول لهم bon courage ليكم، الاساتذة كامل الناس. الناس اللي تدخل تقرا، الناس اللي خدامين، نقول لكم بلي les stories حنولي نبارطاجيهم ان شاء الله à partir de 19، 18، من 18 حتى ل 20 هكذا، باش تكونوا في الدار، تكونوا à l'aise، تقدروا تشوفوهم، اي من 6 تاع العشية حتى ل 8 تاع العشيه. Sinon pour le voyage, plein de surprises arrivent. يا درا وين رايحين، يا درا وين راح نروحوا، واش راح نكتشفوا، واش راح نشوفوا. Donc restez branchés, plein de surprises راح يكونوا حاضرين. تاني تحية لكامل الناس، la famille اللي وقفت معايا، كامل صحابي، كامل العائلة تاعي، خالتي، عبد النور، كامل الناس عنابه. Donc نتوما الناس اللي تشوفوا فيا نقول لكم ne zappez pas, merci beaucoup pour les likes تاعكم. ما كاش تحت ال 100,000 j'aime هاد الايامات، donc حاجة تشرف بزاف وحاجه اللي قليل اللي دايرينها وعندهم في الجزائر complet. Donc حاجة تشرفني، نقول لكم بارك الله فيكم، يعطيكم الصحة، جزاكم الله كل خير، وان شاء الله نكون عند حسن ظنكم، وان شاء الله دائما نكون نعطي لكم حاجة اللي تفيدكم والحاجة اللي راح يعني نربحوا بها كامل الاجر ونعيشوا بها ان شاء الله في سلام وفي هناء وكاع. Donc l'équipe نقول لكم تهلاو لي بزاف رواحكم، نموت عليكم بزاف بزاف بزاف. Merci pour tout ce que vous avez fait pour moi, parce que c'est grâce à vous اللي راني دوكا ب1.5 مليون، grâce à vous اللي كي نخرج الناس كامل تعرفني وتسلم عليا وكذا. Donc حاجة بزاف تشرفني، نموت عليكم، à très bientôt. نروحوا نشوفوا الوالدة اليوم، راكم على بالكم اليوم العجوزة جاية من l'aéroport، نروح نريكوبيريها. ان شاء الله يا ربي يحفظ لكم كامل والديكم، والناس اللي فقدوا والديهم نقول لهم ربي يرحمهم ان شاء الله، وان شاء الله تكونوا انتم يعني اللي تشرفوا والديكم que ce soit حيين ولا ربي يرحمهم. نموت عليكم، à très très bientôt, restez branchés.